الحمد لله الذي عمر العباد بالحسنات والأعمال الصالحات، والصلاة والسلام على نبي الكريم الذي تمثلت جهوده بكباره ورجال الذين والمعرفة، وعلى آله وأصحابه الذي حققوا توجيهات الرسول الخاتم صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. قال تعالى في موطن آخر: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا وسجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه. حضرة رئيس الاحتفال المبجل وسادة الكرام، إني أريد أن أتحدث أمامكم حول موضوع عارف الكبير الحاج إمداد الله المهاجر، فألتمس منكم أجمعين أن ترغبوا في السماع والعمل بالخير. أيها الإخوة في الله، إن الشيخ إمداد الله المهاجر قد تولد سنة 30 و200 وألف من الهجرة النبوية، ويتصل نسبه الشريف بأسر متدينة ذات صلة عميقة بالشارع الدينة، فكان من شيوخ الأسرة الفاروقية، فكانت أخته الصالحة متدينة متزاوجة في أسرة الشيوخ الصديقية في نانوتا. قد قام رحمه الله بتحفيظ القرآن الكريم في سباح، ثم توجه إلى حصول العلوم الإسلام الدينية. قد قام رحمه الله بتحفيظ القرآن الكريم في سباح، ثم توجه إلى حصول العلوم الدينية والإسلام والفنون الدينية والإسلامية. الإخوان، من قرأ وقارع خطاباته التي أرسل إلى تلاميذه وأتباعه يعلم علما تاما بأن تعمقه علوم الإسلامية. الإمام محمد قاسم نانوتبي رحمه الله تعالى كان الشيخ رجلا رشيدا صالحا تقيا ورعا متصلبا في الدين. ويقول الشيخ أشرف علي تنبي رحمه الله تعالى: سألني بعض من الرجال الذين يقتلون في ضواحي سحار النفور من يوبي عن علم الشيخ إمداد الله المهاجر ومعارفه، فقلت أحببت إنه يحظى بمعاني الأشياء، أنا حصلت على الألفاظ فحسب. الإخوان، كانت حياة الشيخ مملوءة بالكفاح والنزال ومحاربة زد الأعداء والحاقدين على الدين المصطفوي الإنجليزي، وقد لعب دورا بارزا في مطاردة الإنجليز من الهند، حتى شهد معركة بلدة الشاملين. هذه هي المعركة التي استشهد فيها عدد كبير من الأنبياء البارزين، منهم حافظ ضامن الشهيد أنزل الله تعالى عليه الشبيب رحمته في أعقاب الهزيمة في تلك المعركة بين الحق والباطل. استولى أعداء الدين الإنجليز على النواحي معركة البلدة الشاملي التي أقام وقتل فيها الحاج إمداد الله المهاجر. لذلك هاجر الشيخ إلى مكة المكرمة عن طريق الهند، وقد أفسده المنية في مكة المكرمة، فإنا لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله.